دائما منقدر نلاقي أغنية جديدة لحتى تشاركنا حزننا. الحزن ما نقي بهالمدينة، بس في شغلات حلوة كمان. الحزن هو يلي بيحتاج لتفسير، أما السعادة تقدر تدبر أمورها. بس أنا ما عاد بدي أكون بمكان ما بيشبهني. شو قصدك ما بدك تكون بمكان ما بيشبهك؟ صح أنت بتفهم بالأدب، بس نحن في عنا مشاعر كمان. ما حدا سائل غير عن حاله.